وانا نرى اللي السياسة هي حماس، وانا متحمس لبلادي. وثانيا نراها التمكن من المواضيع الاقتصادية والاجتماعيه. جاي تعمل في السياسة لواش؟ جاي تعمل في السياسة للنتائج، باش تبدل بلادك، باش تبدل عيشه اولاد بلادك، باش تبدلها الخير.